La deuxième partie de CCAF, qui est la partie de l'investisseur. Un investisseur A décide de s'inscrire au titre de la CCAF pour 1 million de dirhams le 25 mars. À ce jour, les titres en portefeuille de la CCAF on évalue respectivement comme suit et atteint le pourcentage. Alors, fallait la date, le 25 mars, j'ai l'investisseur A augmente le capital. Là, je augmente le capital. كيف ما قلت لكم أن nouvelle souscription فهي augmente le capital. غير هي في هاد لا دات في هاد le 25 مارس راه لي كور تغيروا. يعني اون جينيرال لي كور طلعوا ما بقاوش بحالهم بحال لو 5 فيفري 2016. يعني هنا لي كور طلعوا علاش حقاش كاينين كل نهار كاينين دو موفمون مره لي كور كيطلعوا مره لي كور كيهبطوا يقدروا اليوم يطلعوا غدا يهبطوا سا ديبون سيتوياسيون ديال لي زونتربريز. يعني هنايا في هاد لو 25 مارس راه لي كور كاملين ديال لي زونتربريز لي بري كاملين ديال لي زونتربريز طلعوا. مثلا هنا في لو 5 فيفري 2016 لو كور كان هو 700 ولكن هنا في لو 25 مارس اش غيولي لو كور غيولي 700 بلس 700 فوا 9%. يعني لو كور طلع عندي بشحال طلع عندي ب 63 درهم. يعني كان هنايا في لو 5 فيفري كان غير 700 غما هنا في لو 25 مارس غيولي 763 كيف يطلع عندي ب 63 درهم. الوغ نمشيو دابا نحسبوا لي كور جديد. علاش نحسبوا لي كور جديد؟ باش نحسبوا لا فالور دو بورتفوي جديده. علاش تولي قلت عندكم فالور دو بورتفوي جديده؟ علاش حقاش هنا شوش كانوا عندي لي كور كان عندي 700 500 120 223 600 اللي خصكم تعرفوا ان في لا دات كرياسيون انه كتكون لا فالور دو بورتفوي كتساوي ليا لو كابيتال ديالي. يعني ملي كانوا عندي هاد لي كور فلا فالور ديال البورتفوي كانت عندي هي 5 مليون دو درهم. اما في هاد لو 25 مارس من يطلعوا عندي لي كور فلا فالور دو بورتفوي غتغير ما غتبقاش نفسها ما توليش 5 مليون دو درهم غتولي اكثر من 5 مليون دو درهم. علاش اكثر وماشي قل؟ حقاش لي كور تزادوا ماشي تنقصوا تزادوا. يعني من يزادوا راه غتولي عندي واحد لا فالور ديال البورتفوي جديده اللي هي كبر من لا فالور ديال البورتفوي اللي كانت عندي في لا دات ديال الكرياسيون. جيسبر تكون وضحت لكم دابا الامور. الوغ دابا غنمشيو نحسبوا لي كور جداد. لي كور كيفاش كيتحسبوا؟ مثلا غنبقى ديما نقول لكم غير لونتربريز الاولى وغتبقاو غادي بنفس المانيير ديال الكالكول على لي زونتربريز الاخرين. مثلا هنا قال لك راه هنا يعني ملي كيقول لك ان ريسبكتيفمون كومبيت راه غتبقاو غاديين بالترتيب. عندكم بي ام سي اي هي الاولى راه هاد 9% ديال بي ام سي اي. مثلا نحسبوا لي كور ديال بي ام سي اي. بي ام سي اي قال لك طلعت ب 9%. اش كناخذوا البي ام سي اي كنشدوا لو كور القديم اللي كان عندنا في لا دات ديال الكرياسيون هاد 700 زائد 700 بلس 700 فوا 9% غتولي عندي 763. بنفس الحاجه بالنسبه للسي اي اش لو سيور اغما لابيل في نفس الحاجه. هنا اغما كما شفتوا خرجت عندي بلا فيرغول يعني خرجت عندي 225.23. غنمشي غناخذها بالفيرغول ديالها ماشي هذه ماشي تيتر هذه يعني بري يعني عادي واخا يكون البري يكون بالفيرغول ماشي مشكل. يعني غناخذو بلا فيرغول ديالو سكيفي غنجي هنايا لو كور اللي كاين عندي في لا دات ديال سوسكريبسيون اللي هي لو 25 3 وغنكتب لي كور اللي خرجوا ليا. البي ام سي اي 763 سي اش 535 le sur 132 agma 225,23 et la BLV 732. les nombres ديال لي تيتر لي زاكسيون غيبقاو تيل كالي. اللي خصكم تعرفوا اللي خصكم تبقاو تكابطيو دابا لي ميثود اللي غتجيكم سهله في الخدمه. خصكم تقولوا ان في لا دات سوسكريبسيون في لا دات الثانيه راه لي نومبر ديال لي تيتر كيبقاو بحالهم بحال لا دات كرياسيون بحالهم بحال اللي كيكونوا في لا دات ديال الكرياسيون. وراه قلت لكم علاش في الفيديو اللي قبل قلت لكم حقاش هنايا باغي الاوبجيكتيف ديالنا نحسبوا غير لا فالور بورتفوي جديده يعني بحال اللي باقا موقعت عندنا حتى اوغمونطاسيون د كابيتال. دابا غنمشيو نحسبوا لا فالور ديال البورتفوي. اش كتساوي لي فالور البورتفوي؟ هما لي كور فوا لي نومبر ديال لي تيتر. لي كور راه هما اللي حسبناهم يعني مني تغيروا عندنا راه هما اللي حسبناهم دابا. اي لي نومبر ديال لي تيتر قلنا غناخذوهم من لا دات كرياسيون يعني كيبقاو نفسهم 714 2000 8336 6726 et 1666 غنحطوهم تيل كيلي في لا دات سوسكريبسيون. اي دابا غنجيو نحسبوا لا فالور ديال البورتفوي. لا فالور ديال البورتفوي هي لو كور فوا لي نومبر ديال لي تيتر سكي في 563 فوا 714 اللي غتعطيني 544782. دونك هذه هي لا فالور ديال بورتفوي. نفس الحاجه بالنسبه للسي اي اش نفس الحاجه بالنسبه لو سيور اغما لا بي ال في غتبقاو غاديين بنفس الميثود ديال الكالكول.
هنايا تريزور راه غيبقى نفسه، يعني هذاك اللي كيكون عندك هنايا راه غيبقى نفسه اللي غيكون عندك سوسكريبسيون، يعني نفسه اللي غيكون عندك في الغاشا. غير الغاشا اللي كان لا تزاد لك راه غتزيد عليه، انا غنوريكم كيفاش غتزيدو. غيبقى عندك غيبقى المونطو كيتعاود. الوغ قلنا ملي حسبنا لا فالور ديال البورتفوي كنديرو لا سوم ديالو، غتعطيني هذه هي اللي كتسمى لا فالور ديال البورتفوي جديده اللي من ورا لي كور تغيرو. يعني مني لي كور تغيرو غتولي عندي هي لا فالور ديال البورتفوي جديده. دونك هذه هي لا فالور بورتفوي جديده اللي عندي في لا دات ديال لو سوسكريبسيون اللي كانت في لو 25 مارس 2006. ملي كنمشيو نحسبوا واحد لا فالور ليكيداتيف جديده كنحسبوا معاها لا فالور ديال البورتفوي باش كنعرفوا شحال لا فالور نومينال ولات في لو 25 3 من بعد ما كانت في لو 5 فيفري 2016 هي 100 درهم. راه كاينه في ليكزارسيس عطينكم في لو 5 فيفري 2016 لا فالور نومينال راه هي 100 درهم، كيفي كل اكسيون في هذيك لا دات كيساوي ليا 100 درهم. دابا خصنا نحسبوا كل اكسيون شحال كيساويه في لو 25 3. كنحسبوا واحد لا فالور ليكيداتيف اللي هي لا فالور دو بورتفوي سور لي نومبر ديال لي زاكسيون. لا فالور ديال البورتفوي هي دي اللي حسبناها، كنقسموهم على لي نومبر ديال لي زاكسيون. لي نومبر ديال لي زاكسيون هما اللي كنا حسبناهم في الاول، اللي قلت لكم سيميه تحسبوهم في الاول اللي عطاني 50000. هذيك هي لا فالور ديال لي زاكسيون، لي نومبر ديال لي زاكسيون باردون. كنشدو لا فالور دي بورتفوي كنقسموها على لي نومبر ديال لي زاكسيون كتعطيني لا فالور ليكيداتيف 108.9977. تقدروا تحتفظوا غير بدو شيفر ابري لا فيرغول. كنقولها لكم ديما غير دو شيفر كافيين. انا كنخدم ب 4 شيفر باش كيعطيني داكشي اكزاكت، ولكن دو شيفر راه كافيين، والبروف كيخدم غير بدو شيفر ابري لا فيرغول. وعاودوا سولوه في الميل ولا هكا، قول لي مسيو في سيكاف حقاش غالبا غيعطيكم بريسك نفس الامتحان ديال داك العام. يعني غيقول لكم غير كتبوا لي المونطون الاخر اللي خرج لكم، يعني ما غيشوفش الميثود. يعني سي ميو تسولوه، يعني يقول لي واش نخدموا ب 4 شيفر ابري لا فيرغول ولا غير ب 2 شيفر